بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع في أحكام الصلاة في باب صلاة الجماعة. وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: ولا قراءة على مأموم. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. ولا قراءة على مأموم أي يتحمل الإمام عنه قراءة الفاتحة، لقوله صلى الله عليه وسلم: من كان له إمام فقراءته له قراءة، رواه أحمد. ويستحب للمأموم أن يقرأ في إسرار إمامه، أي فيما لا يجهر فيه الإمام، وفي سكوته أي سكتات الإمام وهي قبل الفاتحة، وبعدها بقدرها، وبعد فراغ القراءة، وكذا لو سكت بتنفس، وفيما إذا لم يسمعه لبعد عنه، لا إذا لم يسمعه لطرش، فلا يقرأ إن أشغل غيره عن الاستماع، وإن لم يشغل أحدا قرأ. نعم، هذه مسألة من مشاهير المسائل ومن المسائل الخلافية الكبار، وهي مسألة قراءة الفاتحة على المأموم. المصنف رحمه الله قال: ولا قراءة على مأموم، وفسر مراده بذلك فقال: أي يتحمل الإمام عنه قراءة الفاتحة. فلا يقصد أن المأموم لا يقرأ مطلقا، لا، إنما يقصد المأموم إذا كان تابعا لإمامه فإن الإمام يتحمل قراءة الفاتحة عنه. واستدل على ذلك بالحديث الذي أورده: من كان له إمام فقراءته له قراءة. وقد رواه الإمام أحمد رحمه الله، واختلف أهل الحديث في وصله وإرساله. والإمام أحمد رحمه الله احتج أيضا لهذه المسألة بقول الله جل وعلا: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قال رحمه الله: أجمع الناس على أن هذه الآية في الصلاة. وهناك رواية أخرى عن الإمام أحمد بوجوب القراءة على المأموم، واستدلوا على ذلك بحديث: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، وحديث: من لم يقرأ بفاتحة الكتاب فصلاته خداج فصلاته خداج فصلاته خداج، وغيرها من الأحاديث. ثم قال المصنف رحمه الله: ويستحب للمأموم أن يقرأ في إسرار إمامه. هو ذكر هنا أن الإمام يتحمل القراءة، ثم ذكر مواضعا يستحب للمأموم أن يقرأ فيها، فيقرأ في الصلاة السرية كصلاة الظهر والعصر. والموضع الثاني في السكتات، وبين هنا السكتات التي يسكتها الإمام، والمذهب أنها ثلاث: السكتة الأولى قبل الفاتحة، والثانية بعد الفاتحة بقدرها، يعني بقدر قراءة الفاتحة للمأموم، والثالثة بعد الفراغ من القراءة، يعني بعد الفراغ الإمام من قراءة سورة بعد الفاتحة قبل الركوع. فهذه هي السكتات الثلاث التي يقول بها المذهب. وفي المذهب رواية أخرى عن الإمام أحمد أنه ليس هناك إلا سكتتان: السكتة التي قبل قراءة الفاتحة والسكتة التي قبل الركوع. وما هو دليلهم على هذه السكتات؟ أما السكتة التي قبل قراءة الفاتحة فحديث أبي هريرة رضي الله عنه عندما سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله بأبي أنت وأمي أرأيت سكوتك قبل الفاتحة ما تقول؟ قال: أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي، الحديث. وأيضا استدلوا على السكتات بحديث سمرة: سكتتان حفظتهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم، سكتتان حفظتهما من رسول الله صلى الله عليه وسلم: سكتة إذا كبر،
وسكتة إذا فرغ من قراءة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في رواية في حديث سمرة إذا فرغ من القراءة، وفي رواية أصرح إذا فرغ من السورة الثانية قبل أن يركع. ولذلك فهذا الحديث حديث سمرة برواياته المختلفة هو عمدة المذهب في إثبات السكتات الثلاث، لأنه ورد فيها سكتة إذا كبر، وسكتة إذا فرغ من قراءة غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يعني بعد قراءة الفاتحة. في الرواية الأخرى إذا فرغ من القراءة. قال المصنف رحمه الله: وكذا لو سكت لتنفس، يعني أن الإمام لو سكت لأجل أن يتنفس يرتد النفس فإن المأموم يقرأ. وبعضهم قال لا يتوجه القراءة في سكتات الإمام للتنفس. ثم قال: وفيما إذا لم يسمعه لبعد عنه. يقول أيضا من المواضع التي يستحب للمأموم أن يقرأ فيها إذا لم يسمع قراءة الإمام لكونه بعيدا عنه، لا إذا لم يسمعه لطرش، والطرش معناه إيش؟ الصمم. فيقول إذا لم يكن يسمع قراءة إمامه لأجل أنه أصم فلا. ثم قال بالنسبة للأطرش قال: لا يقرأ وإن أشغل غيره عن الاستماع، وإن لم يشغل أحدا قرأ. وهذه المسألة سئل الإمام أحمد رحمه الله، وتلاحظ هنا فقه الأئمة الكبار. الإمام أحمد سئل عن الأطرش هل يقرأ الفاتحة؟ فبماذا أجاب؟ قال: لا أدري. فالأصحاب المتأخرون لما توقف الإمام أحمد قالوا: لما توقف الإمام أحمد نحمله على الوجهين، نقول إن أشغل غيره فلا يقرأ، وإن أشغل غيره فإن لم يشغل غيره فيقرأ، وإن أشغل غيره فلا يقرأ. تفضل. ويستفتح المأموم ويتعود فيما يجهر فيه إمامه كالسرية. قال في الشرح وغيره: ما لم يسمع قراءة إمامه، وما أدرك المسبوق مع الإمام فهو آخر صلاته، وما يقضيه أولها يستفتح له ويتعود ويقرأ سورة، لكن لو أدرك ركعة من رباعية أو مغرب تشهد عقب أخرى ويتورك معه. نعم. قال هنا: ويستفتح المأموم ويتعوذ، طبعا وجوبا ولا ندبا؟ ندبا. فيما يجهر فيه إمامه كالسرية، يعني أنه يستفتح ويتعوذ في الصلاة الجهرية كما هو الحال في الصلاة السرية. ثم قال في الشرح وغيره: ما لم يسمع قراءة إمامه. وهذا أيضا هو ما ذكره في الإقناع، قال: يستفتح ويستعيد ما لم يسمع قراءة الإمام. في المنتهى يقول: يستفتح ويستعيد حتى وإن سمع قراءة الإمام. وما هو المرجح؟ المنتهى. نعم. ثم ذكر بعد ذلك مسألة أيضا هي من مشهورات المسائل الخلافية: وما أدرك المسبوق مع الإمام فهو آخر صلاته، وما يقضيه أولها. الآن لو أن المسبوق دخل مع الإمام في صلاة العشاء في الركعة الثالثة، فعلى المذهب يعتبرون الركعة الثالثة للإمام هي الركعة الثالثة للمسبوق، والرابعة للإمام هي الرابعة للمسبوق، ويكون المسبوق هذا فاتته إيش؟ الأولين، ما يقضيه آخرها. وماذا يقول؟ ما أدركه المسبوق فهو آخر صلاته، وما يقضيه أولها. ولذلك إذا سلم الإمام فماذا يلزمه؟ القيام، فيستفتح ويتعوذ ويقرأ الفاتحة ويقرأ سورة بعدها. بماذا يستدلون؟ طبعا الخلاف في هذه المسألة هو مبني على الحديث أيضا برواياته، حديث ما أدركتم فصلوا وما فاتكم فاقضوا. المذهب يقول فاقضوا هي الرواية المرجحة، وفي رواية أخرى العكس، أن ما أدركه المسبوق مع الإمام فهو أول صلاته، وما يقضيه آخرها. واستدلوا بحديث ما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. قالوا والإتمام يكون بناء على إيش؟ على شيء سابق، فيكون قد أدرك أول الصلاة فيتم آخرها، بخلاف المعتمد في المذهب أنه ما أدركه هو آخر صلاة، وما فاته فهو أولها يقضيها لرواية وما فاتكم فاقضوا.
لكن هنا أورد في هذه المسألة أورد المصنف استثنائين في مسألة ما أدركه الإمام، ما أدركه المسبوق مع الإمام فهو آخر صلاته وما يقضيه أولها. أورد استثنائين. الاستثناء الأول قال: لكن لو أدرك ركعة من رباعية أو مغرب تشهد عقب أخرى. في الصورة هذه لو أن إنسانا دخل الآن في صلاة العشاء مع الإمام مسبوق فأدرك الركعة الرابعة، ستكون له الرابعة، صح؟ وماذا يلزمه بعد ذلك؟ القيام، ثم يجلس، ثم بعد أن يقوم يجلس للتشهد، صح؟ فيكون أتى بتشهد بعد ركعة فخالف هيئة العشاء. وكذلك في المغرب، قالوا لو أنه أدرك الثالثة من المغرب مع الإمام المسبوق فسيأتي بالثالثة فتكون له الثالثة ويبقى عليه ركعتين، فيكون ختم صلاته بالشفع بدل الوتر. واضح؟ الآن إذا أدرك الثالثة من المغرب مع الإمام ستكون له الثالثة لهذا المسبوق، وسيجلس مع الإمام للتشهد وسيقوم، كم يبقى عليه؟ ركعتين. قالوا لو اعتبرنا أن على المذهب أن ما يدركه أن ما فاته أول الصلاة يصلي ركعتين، صح؟ فتكون بذلك صلاة المغرب اختلفت، صار الوتر أولها والشفع آخرها، فتختلف هيئة المغرب. فلذلك قالوا لو أدرك ركعة من رباعية عصر أو مغرب أو عشاء أو من مغرب تشهد عقب أخرى. يعني في المغرب شو يسوي؟ إذا أدرك الثالثة من المغرب ثم قام يأتي بالأولى له، يجلس بعد الأولى ثم يقوم يأتي بالثانية. وكذلك في العشاء. لماذا؟ حتى لا تختل هيئة الصلاة. الأمر الثاني قالوا يتورك معه. بالنسبة للمأموم نحن، ولذلك التورك هذا اعتبره بعض الذين اعتنوا بالحواشي، قالوا أن قولهم بالتورك ملفق من القولين، ملفق من القول بأن ما يدركه آخرها ومن القول بأن ما يدركه أولها، لأنهم قالوا بالتورك. وبالنسبة للمأموم إذا قلنا بأن ما أدركه هي الأخيرة له وللإمام الأخيرة، يتورك ولا ما يتورك؟ سيتورك، صح ولا لا؟ فكأنهم اعتبروا أن هذا هو آخرها، ثم قالوا يتورك مرة أخرى، يتورك مرة أخرى. وتورك المسبوق مرة أخرى إنما هو مبني على كون الصلاة هي إيش؟ آخرها لا أولها، لأن لو كان أولها ما تورك. واضح هذا؟ نعم. وهذا من التفريعات التي بنوها على هذه المسألة. ولذلك بعض الذين ذهبوا إلى القول بهذا قالوا أن وجود الاستثناء يضعف القول بأن ما أدركه الإنسان هو آخر صلاة وما يقضيه أولها، لكن الحقيقة أن هذا القول وجيه حتى في صلاة الجنازة وفي غيرها، فهو قول متجه. الآن لو أن، ولذلك الشيخ ابن عثيمين رحمه الله مع ترجيحه المخالف للمذهب هو يقول بأن ما يدركه الإنسان مع إمامه إيش؟ أول صلاته وما يقضيه آخرها. لما جاء في الجنازة قال لا، إذا دخل مع الإمام فيتابعه في موضعه، فإذا دخل معه في الدعاء يدعو مباشرة. واضح؟ فهو خالف هنا مع المذهب. المذهب مستقيم يقول ما يدركه هو آخرها، إذا دخلت معه في الدعاء ادع معه، إذا دخلت معه في الصلاة على النبي صل مع النبي صلى الله عليه وسلم. فتجد أن المذهب مضطرد، والذين يقولون بغير هذا قد يختلف قولهم في موضع دون الآخر. لماذا الشيخ ابن عثيمين قال بهذا؟ قال لأن إدراكه في الدعاء بالذات هو المقصود الأعظم من الصلاة على الجنازة. فإذا فوتنا الدعاء وقلنا لا ابدأ أنت اقرأ الفاتحة فاته الدعاء مع الإمام، وربما حملت الجنازة وهو لم يدعو. نعم، فأيضا له وجهه، له هذا القول له وجهه. تفضل. ومن ركع أو سجد أو رفع منهما قبل إمامه فعليه أن يرفع، أي يرجع ليأتي به، أي بما سبق به الإمام بعده لتحصل المتابعة الواجبة. ويحرم سبق الإمام عمدا لقوله صلى الله عليه وسلم: أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس الحمار أو يجعل صورته صورة الحمار. متفق عليه.
والأولى أن يشرع في أفعال الصلاة بعد الإمام، وإن كبر معه لإحرام لم تنعقد، وإن سلم معه كره وصحت، وقبله عمدا بلا عذر بطلت، وسهوا يعيده بعده وإلا بطلت. فإن لم يفعل أي لم يعد عمدا حتى لحقه الإمام فيه بطلت صلاته لأنه ترك الواجب عمدا، وإن كان سهوا أو جهلا فصلاته صحيحة ويعتد به. وإن ركع ورفع قبل ركوع إمامه عالما عمدا بطلت صلاته لأنه سبقه بمعظم الركعة. وإن كان جاهلا أو ناسيا وجوب المتابعة بطلت الركعة التي وقع السبق فيها فقط، فيعيدها وتصح صلاته للعذر. وإن سبقه مأموم بركنين بأن ركع ورفع قبل ركوعه ثم سجد قبل رفعه، أي رفع إمامه من الركوع، بطلت صلاته لأنه لم يقتد بإمامه في أكثر الركعة، إلا الجاهل والناسي فتصح صلاتهما للعذر، ويصلي الجاهل والناسي تلك الركعة قضاء لبطلانها لأنه لم يقتد بإمامه فيها. ومحله إذا لم يأت بذلك مع إمامه، ولا تبطل بسبق بركن واحد غير ركوع، والتخلف عنه كسبقه على ما تقدم. نعم، هذه المسألة واحدة ولكن لها تفصيل كثير، وترتيب الزاد فيها وتابعه الروض متشعب، وهي تسمى بأحوال المأموم مع الإمام من حيث المتابعة وعدمها. وهم يقسمون أحوال المأموم مع الإمام إلى 4 أقسام: المتابعة والمسابقة والموافقة والتخلف أو التأخر. نعيدها: هذه أحوال المأموم مع الإمام: المتابعة والموافقة أن يوافقه، والمسابقة أن يسابقه، والتخلف أو التأخر عنه. هذه 4 أحوال، وستأتي من خلال كلام المصنف. ثم سيتكلم بعد ذلك عن إيش؟ عن أحكام سبق المأموم الإمام. طبعا المأموم إما أن يسبق الإمام إلى الركن، يعني الإمام يريد أن يركع فيسبقه المأموم فيركع قبله، وإما أن يسبقه بركن غير الركوع، وإما أن يسبقه بركن الركوع، وإما أن يسبقه بركنين غير الركوع. تمام؟ هذا بالنسبة لأحوال المسابقة. إذن بالنسبة لأحوال المأموم مع الإمام قلنا 4: متابعة وموافقة ومسابقة وتأخر أو تخلف. طيب، بالنسبة لأحوال المسابقة، مسابقة المأموم للإمام 4 أحوال، أيضا 4 أحوال: أن يسبقه إلى الركن، وقلنا مثاله أن يريد الإمام الركوع فيركع المأموم قبل الإمام، يعني يسبقه إلى الركوع، هذا يسمونه السبق إلى الركن. أن يسبقه بركن غير الركوع، يعني أن مثلا يسجد ويرفع والإمام لم يسجد، هذا ركن. أن يسجد والإمام لم يسجد ويرفع والإمام ساجد، هذا سبق بركن. إذا سبقه بأن سجد ورفع وقام، سبقه بركنين. وإذا ركع المأموم والإمام لم يركع ثم رفع المأموم، سبقه بركن الركوع. تمام؟ هذه 4 أحوال. ما حكمها؟ طبعا قالوا أولا بالنسبة نقسمها إلى 4 أقسام كما ذكرنا، فنقول السبق إلى الركن وبركن غير الركوع لها حكم متقارب. فإذا كان عالما متعمدا فما حكمه؟ قالوا لا، أولا نلزمه بالرجوع بعد إمامه، يعني إذا سبقه إلى الركوع يرجع ويأتي بالركوع بعد الإمام. فإن كان استطاع ذلك فصلاته صحيحة. وإن كان الإمام رفع قبله فنقول هنا صلاته باطلة إذا كان عمدا. طيب، إن كان سهوا أو جهلا
ما في ركعة، هو بس في ركوع. قالوا إن كان سهوا أو جهلا فصلاته صحيحة. هذا إذا كان سبق إلى ركن أو سبق بركن غير الركوع. طيب إذا كان سبقه بركن الركوع أو بركنين، فإن كان عالما متعمدا فصلاته باطلة، وإن كان ساهيا أو جاهلا فنفرق في الحالتين. إن استطاع أن يأتي به بعد الإمام ألزمناه بالإتيان به وصحت صلاته. إذا لم يستطع ولحقه الإمام بطلت الركعة لذكر الشيخ. هذا إذا كان بركنين. نرجع نقرأ كلام المصنف وسيتضح هذا الكلام إن شاء الله. المصنف رحمه الله قال: ومن ركع أو سجد أو رفع منهما قبل إمامه فعليه أن يرجع ليأتي به. هذا السبق إلى الركن أو السبق بركن غير الركوع. يقول: من ركع أو سجد أو رفع منهما من الركوع أو السجود قبل إمامه فما الحكم؟ عليه أن يرجع فيأتي بها بعد الإمام لتحصل المتابعة الواجبة. والحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا ركع فاركعوا وإذا سجد فاسجدوا، إلى آخر الحديث. ثم قال مبينا حكم السبق: ويحرم سبق الإمام عمدا، لقوله صلى الله عليه وسلم: أما يخشى أحدكم إذا رفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس حمار أو يجعل صورته صورة حمار. ثم انتهى الآن من الكلام على المسابقة، وذلك قلت لكم في تداخل. سيأتي الآن إلى حكم المتابعة الأولى اللي ذكرناها. قال: والأولى أن يشرع في أفعال الصلاة بعد الإمام. تمام؟ هذا حكم إيش؟ المتابعة. ولذلك هذه المسألة يقول: متى يشرع الإنسان في المتابعة؟ قالوا في المذهب صيغتان لهذا الأمر. هنا قال: يشرع في أفعال الصلاة بعد الإمام. في المغني والشرح قالوا: يشرع في أفعال الصلاة بعد فراغ الإمام مما كان فيه. في فرق بين العبارتين. هو يقول هنا متى يتابع؟ قال: يشرع في أفعال الصلاة بعد الإمام. وفي المغني والشرح يقول: بعد فراغ الإمام مما كان فيه. على المذهب ما ذكره هنا، إذا بدأ الإمام ينحني مثلا للركوع ينحني المأموم، وقد يصل المأموم إلى الركوع قبل وصول الإمام واستقراره. عبارة المغني والشرح يقول: لا، ينتظر حتى يستقر الإمام في ركوعه، يستقر ظهره، أو في سجوده يستقر صلبه، ثم بعد ذلك يشرع هو. ولذلك بعضهم رجح ما جاء في المغني وفي الشرح لحديث السنة عن البراء: لم يحني أحد منا ظهره حتى يقع النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا ثم نقع سجودا بعده. واضح الفرق بين الأمرين؟ هنا يقول: الأولى أن يشرع في أفعال الصلاة بعد الإمام. قلنا معناه أن الإمام مباشرة إذا بدأ ينحني للركوع أو ينزل للسجود يأتي المأموم بعده، وقد يسبق المأموم الإمام، فهم لا يستشكلون هذا لو سبقه في الاستقرار في الركوع أو الاستقرار في السجود. في المغني والشرح يقولون لا، لأن إذا قلنا بهذا يسبقه بالاستقرار، ونحن نريد الهيئة كاملة، فنقول ينتظر حتى يستقر الإمام راكعا أو يستقر ساجدا ثم بعد ذلك يلحق به. طبعا هذا إذا كان الإمام يعني متئد في الصلاة. أما الحين بعض الأئمة ما يملك الصلاة، لازم أنك تتابع بسرعة. طيب، ثم قال: وإن كبر معه لإحرام لم تنعقد. هذه اللي سميناها إيش؟ الموافقة. ولذلك ذكرت لكم في تداخل. هو جاء بحكم المسابقة، هو جاء بحكم واحد اللي هو السبق إلى الركن أو السبق بركن غير الركوع، ثم دخل بعد ذلك على المتابعة، ثم سيتكلم الآن عن الموافقة. يقول: ما حكم موافقة المأموم للإمام وإن كبر معه لإحرام لم تنعقد؟ يقولون لو وافق في تكبيرة الإحرام فصلاة المأموم غير منعقدة. لماذا؟ قالوا: لأن الآن الإمام لم تنعقد صلاته، لا تنعقد صلاة الإمام وتصح إلا بفراغه من تكبيرة الإحرام، وهو هنا وافقه، فكأنه اتم بمن لم تنعقد صلاته. وإن سلم معه كره وصحت. إذا الآن أيضا هذا موافقة في السلام، سيذكر الموافقة
هنا في موضعين: الموافقة في تكبيرة الإحرام والموافقة في السلام. ولذلك يقولون ليس هناك شيء من الأقوال تؤثر فيه المسابقة أو الموافقة إلا هذان الموضعان، اللي هو تكبيرة الإحرام والسلام. أما لو أنك مثلا في الصلاة السرية قرأت الفاتحة قبل الإمام، أنت ما تدري متى الإمام سيقرأ الفاتحة، لا إشكال. وكذلك لو قرأت سورة بعد الفاتحة قبله، لو جاء إلى الركوع فقل سبحان ربي العظيم قبل الإمام، لا إشكال أيضا. هم إنما يستشكلون هذان الموضعان بالنسبة للأقوال. لاحظ أن المسابقة إما أن تكون في الأقوال وإما أن تكون في الأفعال. فنقول بالنسبة للأقوال المؤثر منها موضعان: موضع تكبيرة الإحرام وموضع السلام. فأما الموافقة أو المسابقة في تكبيرة الإحرام فلا تنعقد الصلاة، وأما في السلام فنقول تكره وتصح الصلاة. طيب، وبالنسبة هذه الموافقة. وبالنسبة للمسابقة: وقبله عمدا بلا عذر بطلت وسهوا يعيده بعده وإلا بطلت. هذا أيضا تابع لحكم الموافقة، لأنه ذكر في الموافقة في السلام حكما. طبعا هو لم يتكلم عن المسابقة في تكبيرة الإحرام لأنها من باب أولى لا تنعقد الصلاة، إنما تكلم عن الموافقة في تكبيرة الإحرام. ولما جاء إلى السلام تكلم عن أمرين: الموافقة والمسابقة. فقال الموافقة تكره والصلاة صحيحة، المسابقة في السلام عمدا الصلاة باطلة، وسهوا يعيده بعده إن أمكنه، فإن لم يمكنه فصلاته باطلة. ولذلك قال: فإن لم يفعل أي لم يعد عمدا حتى لحقه الإمام فيه بطلت صلاته. هذا عود إلى مسألة إيش؟ المسابقة التي ذكرناها. نحن ذكرنا أن من سبق إمامه إلى ركن أو في ركن، فإن كان عامدا فنقول لك حالتان: الحالة الأولى أن ترجع فتأتي به بعده، فإن تمكن فالصلاة ماذا؟ صحيح. إذا لم يتمكن ولحقه الإمام، إيش معنى لحقه الإمام؟ أيوة، وصل إلى ركن آخر، فهنا ما الحكم؟ فصلاته باطلة. هذا إذا كان عامدا، وإن كان ساهيا أو جاهلا فصلاته صحيحة ويعتد به. هذا بالنسبة إلى ما ذكرنا: السبق بركن والسبق إلى ركن. وإن ركع ورفع قبل ركوع إمامه عالما عمدا بطلت صلاته. هذا سبق المأموم الإمام بإيش؟ إلى الركن، يعني أنت الآن مثلا زي ما ذكرت لك، الشيخ حمزة يصلي بنا وأراد التكبير، أراد مثلا السجود، فأنت سجدت قبله وهو سجد معك بعدك، تمام؟ أنت سبقته إلى الركن، إلى ركن السجود، تزامنتم في الركن، صح ولا لا؟ لكن حصل منك سبق له، هذا سبق إلى الركن. طيب، سبق بركن، أنت رفعت من السجود وهو لم يسجد، تمام؟ إذن أنت سبقته بالسجود، ولذلك تأتي عبارة لحقه الإمام. إيش معنى لحقه الإمام؟ يعني جاء الإمام سجد وأنت قد رفعت، ما تزامن معك الإمام. واضح الآن؟ يعني قام الإمام، انفصلت أنت عن هذا الركن قبل أن يصل إليه الإمام. أما لو كنت أنت مثل ما ذكرنا متزامنا، أنت سجدت ولحقك الإمام في السجود، فيقولون ارجع ارفع ثم اسجد حتى تحصل لك المتابعة. هذا معنى الكلام. الآن سيتكلم عن حكم السبق بالركوع. نحن فرقنا السبق إما أن يكون سبق إلى ركن، أوضحنا معناه، سبق بركن غير الركوع. ليش الركوع خصصه من بدة الأركان؟ أيوة، لأن به إدراك ركعة، فهو مؤثر. سبق بركن غير الركوع، سبق بركن الركوع، سبق بركنين. هذه 4 أحوال في المسابقة. ذكرنا في الكلام السابق المتداخل حكم الحالتين الأوليين: السبق إلى ركن والسبق بركن غير الركوع. الآن سيتكلم عن إيش؟ حكم الحالتين الأخريين: السبق بركن الركوع والسبق بركنين.
قال وإن ركع ورفع قبله. طبعا إذا أردتم الكلام هذا مبسط وأوضح ترجعوا للشرح الممتع للشيخ ابن عثيمين رحمه الله في شرح عزاد، هو فصله بطريقة يعني مناسبة. في دليل الطالب كذلك من أراد الرجوع إليه في دليل الطالب وأوضح من ما هو هنا. قال وإن ركع ورفع قبل ركوع إمامه عالما عمدا بطلت صلاته، هذا سبقه بركن الركوع. وإن كان جاهلا أو ناسيا وجوب المتابعة بطلت الركعة التي وقع السبق فيها فقط، فيعيدها وتصح صلاته للعذر. وإن سبقه مأموم بركنين بأن ركع ورفع قبل ركوعه ثم سجد قبل رفعه، طبعا بعضهم استشكل قول المصنف هنا بأن ركع ورفع. ليش استشكلوا؟ لأن ركن الركوع أفردناه احنا، فكان الصحيح في التنبيه في السبق بركنين أن يمثل مثلا بالسجود والرفع من السجود أو السجود والاعتدال في الجلسة، فلا يصح المثال هذا، لذلك بعضهم قال هذا المثال متعقد. يعني ممكن يصح المثال لو رفع من الركوع وسجد، رفع من الركوع وسجد هذا سبق بركنين، لكن ركع لا. طيب قال ماذا؟ قال بطلت صلاته لأنه لم يقتدي بإمامه في أكثر الركعة إلا الجاهل والناسي، فتصح صلاتهما للعذر، ويصلي الجاهل والناسي تلك الركعة قضاء لبطلانها. هذا الكلام كله ملخصه ما ذكرت لكم سابقا. إذا سبق بركن الركوع أو سبق بركنين فنفرق بين العامد وبين الساهي والجاهل، فأما العامد فصلاته باطلة، وأما الساهي والجاهل فنقول تعود. إذا لم يمكنه العود بطلت ركعة ويأتي بها قضاء. فتقريبا الآن أن انتهينا من قال ومحله إذا لم يأتي بذلك مع إمامه، ولا تبطل بسبق بركن واحد غير ركوع، وهذه سبقا تكلمنا عنه. ثم قال والتخلف عنه كسبقه على ما تقدم. هذه الحالة الرابعة للتخلف عن الإمام، التخلف عن الإمام. نعود فنقول تلخيص أيضا مرة أخرى لهذه المسألة. أحوال المأموم مع الإمام 4: متابعة التي هي واجبة، مسابقة وهي محرمة، موافقة وهي مكروهة في الأغلب إلا في تكبيرة الإحرام فلا تنعقد، تخلف وهو مكروه أيضا وهو مكروه. هذا بالنسبة لأحكامه. فصل الكلام في حكم مسألتين، في حكم الموافقة والمسابقة. الموافقة قلنا تؤثر، والمسابقة بالنسبة للأقوال في أمرين، في تكبيرة الإحرام وفي السلام. بالنسبة للموافقة إن حصلت الموافقة في تكبيرة الإحرام فالصلاة غير منعقدة، وأولى من ذلك إن حصلت المسابقة. بالنسبة للسلام إن حصلت الموافقة في السلام فما الحكم؟ فمكروه والصلاة صحيحة. إن صارت المسابقة في السلام فما الحكم؟ عمد تبطل وسهوا يأتي بها إن أمكن، فإن لم فصلاته أيضا باطلة. ثم المسابقة مرة أخرى لها 4 أحوال: السبق إلى ركن، السبق بركن غير الركوع، السبق بركن الركوع، السبق بركنين غير الركوع. تمام؟ المسألة الأولى اللي هي السبق إلى ركن والسبق بركن واحد غير الركوع حكمهما واحد، حكمهما واحد. ما حكمهما؟ نقول عمدا نقول ترجع إن أمكنك تأتي به حتى لو كان عمد. لاحظ الفرق، عمدا هناك تبطل، هنا لا، نقول ترجع إن أمكنه. إذا لم يمكنه صلاته باطلة. سهوا أو جهلا صلاته صحيح. طيب بركن الركوع أو بركنين غير الركوع نقول عمدا الصلاة باطلة، سهوا أو جهلا إن أمكنك تأتي به بعده فصلاتك صحيحة، إن لم يمكن فتبطل الركعة ويقضي مكانها ركعة أخرى. واضح الكلام هذا؟ طيب ليش؟ أيوة نعم صح صح. التخلف معناه التأخر عن الإمام، ولذلك التخلف له أحوال أنا سأذكرها الآن، هي لم يذكرها المصنف هنا. الصوت عالي من هذا
طيب ممكن أمنع شوي. طيب التخلف أيضا يفصلون على 4 أحوال: بركن الركوع، وبركن غير الركوع، وبركنين، وبركعة. 4 أحوال، هذا بالنسبة للتخلف. طيب قالوا إن كان بركن غير الركوع يلزمه اللحاق بإمامه، هذا بالنسبة للتخلف. فإن خاف فوات الركعة الثانية فيتبع الإمام وتلغو الركعة. تمام؟ هذا بالنسبة لركن غير الركوع. بالنسبة لركن الركوع أو بركنين غير الركوع، إن كان لغير عذر فالصلاة باطلة، إن كان لعذر إن أمن فوات الركعة الثانية أتى بها، وإن خاف فواتها تبع الإمام وتلغو الركعة كالحكم الأول، لكن فرقوا بين العمد وبين العذر وغير العذر. بالنسبة لركعة فأكثر هذه تلغو وتقوم الركعة التي بعدها مقامها. هذا بالنسبة للتخلف. لكن يقول الشيخ ما ضابطه؟ معناه التأخر الزائد غير المعتاد. التخلف معناه أن يتأخر المأموم عن متابعة إمامه تأخرا غير معتاد. تمام؟ إيه؟ هو عموما من الأشياء اللي مثلا في المذهب يحملها الإمام عن المأموم التحيات، يحملها الإمام، يعتبرون الإمام يحمل التحيات. ولذلك في نظم كما قرأت قبل قليل الشيخ صالح العتيقي من فقهاء المذهب المتأخرين يقول: ويحمل الإمام عن مأمومي 8 تعد في المنظوم: فاتحة كذا سجود سهو وسترة مع القنوت المروي، الفاتحة وسجود السهو والسترة والقنوت، وسمع الله مع السجود في تلاوة الإمام سرا فاكتفي. سمع الله لمن حمده يحملها الإمام. السجود في إيش؟ في تلاوة الإمام سرا، لو تلا الإمام في صلاة سرية سورة فيها سجدة فسجد الإمام ولم يسجد المأموم فيحملها الإمام. الموضع اللي بعده تلاوة المأموم خلف الإمام، اللي هي مسألة قراءة المأموم خلف الإمام. والموضع الثامن التشهد، والتشهد اختلفوا هل يحمل التشهدين ولا التشهد الأول. في النظم يقول التشهد الأول. نعم تفضل. ويسن للإمام التخفيف مع الائتمام. مع الإتمام لقوله عليه الصلاة والسلام: إذا صلى أحدكم بالناس فليخفف. قال في المبدع: ومعناه أن يقتصر على أدنى الكمال من التسبيح وسائر أجزاء الصلاة، إلا أن يؤثر المأموم التطويل وعددهم ينحصر، وهو عام في كل الصلوات، مع أنه سبق أنه يستحب أن يقرأ في الفجر بطوال مفصل، وتكره سرعة تمنع المأموم فعل ما يسن. سيذكر الآن بعض المسنونات للإمام. قال: ويسن للإمام التخفيف مع الإتمام، يعني أن يخفف ولكن تكون الصلاة تامة، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم بالناس فليخفف. وفي حديث أنس: ما صليت خلف إمام أخف صلاة ولا أتم من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فحديث أنس دل على الأمرين، على التخفيف وعلى الإتمام. قال في المبدع: ومعناه أن يقتصر على أدنى الكمال من التسبيح وسائر أجزاء الصلاة. هذا ليبين معنى التخفيف، حتى لا يفهم الناس أن التخفيف معناه السرعة كما ذكر الشيخ قبل قليل. في ناس فعلا يسرعون في القراءة، في التسبيح، في التشهد، ما يتمكن المأموم من إدراك مثل هذه الأمور. فيقول معناه هنا أن يقتصر على أدنى الكمال. أدنى الكمال كم؟ 3. قال: إلا أن يؤثر المأموم التطويل وعددهم ينحصر. إلا أن يؤثر المأمومون التطويل وكان عددهم منحصر، مثل لو مجموعة خرجوا في نزهة وكانوا يريدون التطويل فأطال بهم الإمام، أو مسجد الذين يصلون فيه معروفين وعددهم أيضا منحصر ويؤثرون التطويل فلا بأس. ثم قال: وهو عام في كل الصلوات، مع أنه سبق أنه يستحب أن يقرأ في الفجر بطوال المفصل. هذا كأنه
استدلال ولا استشكال؟ استشكال. استشكله من طبعا ذكرتكم سابقا أن صاحب الروض ينقل كثيرا من المبدع، فالذي استشكل هذا هو ابن مفلح صاحب المبدع، يقول نحن نقول أنه يخفف، قال هو عام في كل الصلوات، مع أنه سبق أنه يستحب أن يقرأ في الفجر بطوال المفصل. يقول كيف الآن إذا قلنا يخفف وهو في الفجر يقرأ بطوال المفصل؟ أجاب ابن فيروز وهو من فقهاء الحنابلة فقال احتمالان. الأول أن الفجر مخصوصة من بقية الصلوات فيجوز التطويل فيها، والثاني أن القراءة في الفجر بطوال المفصل يعد إيش؟ تخفيف. يقول القراءة بطوال السور في الفجر يعد من التخفيف، لأنه جاء في الحديث كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالتخفيف ويؤمنا بالصافات، ثم قال وأراه مرادهم. إذن ابن فيروز أجاب عن هذا الإشكال بأحد جوابين، إما أن الفجر مخصوصة فيجوز التطويل فيها، وإما أن قراءة طوال المفصل في صلاة الفجر هو من التخفيف، واستدل بحديث صريح كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالتخفيف ويؤمنا بالصافات، والصافات أيضا طويلة. تفضل. قال هنا وتكره سرعة تمنع المأموم فعل ما يسن. لاحظ أنه قال وتكره سرعة تمنع المأموم فعل ما يسن. طيب لو منعت المأموم فعل ما يجب فهي محرمة. إذا كانت هذه السرعة تمنع المأموم فعل ما يجب، يعني أنه لا يستطيع أن يقول الواجب، لا يستطيع أن يسبح تسبيحة واحدة سبحان ربي العظيم ولا سبحان ربي الأعلى ولا يكبر تكبيرات الانتقال لأنها واجبة في المذهب، فهنا تحرم. ولذلك قال وتكره سرعة تمنع المأموم فعل ما يسن. فإن كانت هذه السرعة تؤدي إلى أن تمنع المأموم فعل ما يجب فهي محرمة. تفضل. ويسن تطويل الركعة الأولى أكثر من الثانية، بقول أبي قتادة رضي الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يطول في الركعة الأولى، متفق عليه، إلا في صلاة خوف في الوجه الثاني وبيسير كسبح والغاشية. نعم، هذه أيضا من المستحبات للإمام، وهو المستحب الثاني تطويل الركعة الأولى أكثر من الثانية. وقد جاء في حديث آخر، حديث أبي سعيد، كانت صلاة الظهر تقام فيذهب الذاهب إلى البقيع فيقضي حاجته ثم يأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم في الركعة الأولى مما يطولها. وقالوا ليلحقه القاصد إليها ولا يفوته شيء من الجماعة. استثنى موضعان هما مختلفان في هذه المسألة، تكون الركعة الثانية أطول من الأولى. الموضع الأول صلاة الخوف في الوجه الثاني، وسيأتينا صلاة الخوف. في الوجه الثاني سيقسم الإمام المجموعة الذين معه إلى قسمين، يصلي بطائفة والثانية تكون إيش؟ وجاه العدو، صح؟ ثم إذا صلى بالطائفة الأولى ركعة ستنصرف وستأتي الطائفة الثانية وسيبقى الإمام واقفا ينتظر الطائفة الثانية. طيب انتظار هذا سيطيل الثانية أكثر من الأولى، هذا القصد. الأمر الثاني إذا كان التطويل يسيرا كما في الجمعة، في صلاة الجمعة يستحب أن يقرأ بسبح والغاشية، والغاشية أطول بيسير من الجمعة لكنه يسير مغتفر. إيه؟ لا، هم ذكروا أنه يقرأ لأنه لا سكوت في الصلاة، فالمستحب أن يقرأ سورة طويلة تمكنه من اللحاق. ويستحب للإمام انتظار داخل إن لم يشق على مأموم، لأن حرمة الذي معه أعظم من حرمة الذي لم يدخل معه. طيب، هذا أيضا من المستحبات وهو الموضع الثالث. قال يستحب للإمام انتظار داخل، في المذهب رواية أخرى بالجواز وليس بالاستحباب، ولكن أيضا على القول بالجواز أو الاستحباب هو مقيد بقيدين. القيد الأول إذا لم يشق على مأموم، والقيد الثاني أن تكون الجماعة يسيرة، وهذا أخذناه من كلامه السابق، إذا كان المأمومون يؤثرون التطويل وعددهم ينحصر. فهذان قيدان في هذه المسألة. تفضل. في جميع أركان الصلاة
نعم. وإذا استأذنت المرأة الحرة أو الأمة إلى المسجد كره منعها، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وبيوتهن خير لهن وليخرجن تفلات، رواه أحمد وأبو داود. وتخرج غير مطيبة ولا لابسة ثياب زينة، وبيتها خير لها لما تقدم. ولأب ثم أخ ونحوه منع موليته من الخروج إن خشي فتنة أو ضررا ومن الانفراد. نعم. ذكر هنا مسألة استئذان المرأة للخروج للصلاة في المسجد. قال: وإذا استأذنت المرأة الحرة أو الأمة. ولما قال الحرة أو الأمة هذا يفيد أن هناك خلاف، يريد أن يشير هنا إلى خلاف، وهو قول في المذهب بالتفريق بين الحرة والأمة، فالحرة لا تمنع والأمة تمنع، والمذهب هنا يذكر أنه لا فرق، فلا تمنع لا الحرة ولا الأمة. قال: كره منعها، وذكر الحديث لحديث لا تمنعوا إماء الله مساجد الله وبيوتهن خير لهن وليخرجن تفلات. ثم قال: وتخرج غير مطيبة ولا لابسة ثياب زينة. ثم قال: وبيتها خير لها. جاء في حديث أم سلمة: صلاة المرأة في بيتها خير من صلاتها في حجرتها، وصلاتها في حجرتها خير من صلاتها في دارها، وصلاتها في دارها خير من صلاتها في مسجد قومها. وبيتها خير لها. طيب، قالوا: هل بيتها خير لها حتى من الصلاة في المساجد الثلاثة؟ قالوا: نعم، هذا على المعتمد في المذهب، وإن كان في رواية أخرى باستثناء المساجد الثلاث. واستثنى بعضهم صلاة العيد، فقالوا: لا، صلاة العيد جاء فيها النص صراحة بخروج النساء. حديث معطية: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا أن نخرج العواتق وذوات الخدر يشهدن العيد وجماعة المسلمين، أو كما جاء في حديثه صلى الله عليه وسلم. ثم قال: ولأب ثم أخ ونحوه منع موليته من الخروج إن خشي فتنة أو ضررا ومن الانفراد. هذا مسألة منع الرجل موليته من الخروج. ذكر أنه يمنعها من حالتين: من الخروج ومن الانفراد. ومعنى الانفراد أن تنفرد ببيت أو بسكن لوحدها، ومعنى الخروج أن تريد الخروج متى شاءت، وهو قال هنا إن خشي فتنة. طيب، إذا علم الفتنة فما الحكم؟ يجب أن يمنعها. نعم. هذا مفهوم العبارة. تفضل. فصل في أحكام الإمام. والأولى بالإمامة الأقرأ جودة العالم فقه صلاته، لقوله صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سنا، رواه مسلم. ثم إن استووا في القراءة الأفقه لما تقدم، فإن اجتمع فقيهان قارئان وأحدهما أفقه أو أقرأ قدم، فإن كانا قارئين قدم أجودهما قراءة ثم أكثرهما قرآنا، ويقدم قارئ لا يعرف أحكام صلاته على فقيه أمي. وإن اجتمع فقيهان أحدهما أعلم بأحكام الصلاة قدم، لأن علمه يؤثر في تكميل الصلاة. نعم. هو قال سيذكر هنا مجموعة من أحكام من يقدم في الإمامة. قال: الأولى بالإمامة الأقرأ، ثم فسر الأقرأ بأمرين: بجودة القراءة، ولذلك قال جودة. هذه تعقيب من البهوتي رحمه الله على عبارة الزاد، يعني أن تكون قراءته جيدة. وعبارة الزاد فيها العالم فقه صلاته. الأقرأ العالم فقه صلاته، يعني عندنا الأفقه مطلقا ولا الأقرأ العالم فقه الصلاة؟ المذهب أن الأقرأ الذي يعلم فقه صلاته ولو كان فقهه في غيرها ضعيف فهو مقدم، وهذا من مفردات الحنابلة.
وفي رواية أخرى أن الأفقه يقدم على الأقرأ، استدلوا بحديث مروا أبا بكر فليصلي بالناس. ومعلوم أنه كان هناك من القراء بوجود أبي بكر من هم يعني ربما أن النبي صلى الله عليه وسلم أشار إليهم وذكرهم، مثل أبي موسى الأشعري وأبي بن كعب وغيرهم وابن مسعود رضي الله عنه. فبماذا أجاب الإمام أحمد على حديث مروا أبا بكر فليصلي بالناس؟ الرواية الثانية يقولون الأفقه يقدم مطلقا على الأقرأ. لماذا؟ قالوا لحديث مروا أبا بكر فليصلي بالناس، وهم يرون في وجه الاستدلال أن أبا بكر فقيه، ولكن هناك من الصحابة من هو أقرأ منه. هذا وجه، ولذلك الجمهور على هذا القول الثاني، هو رواية في المذهب وعليه جمهور الفقهاء من الحنفية والمالكية والشافعية. الإمام أحمد رحمه الله قال هذا محمول على تقديم خاص بأبي بكر لأنه مقدم في الخلافة، فهذا محمول على هذا التقديم في الخلافة وفي غيرها، فإذا كان يقدم في الخلافة فهو سيقدم في الصلاة وفي غيرها. يعني هذا إجابة الإمام أحمد رحمه الله عن هذه المسألة. المصنف هنا قال الأقرأ جودة العالم فقه صلاته، ثم ذكر الحديث، ثم قال ثم إن استووا في القراءة الأفقه، فإن اجتمع فقيهان قارئان وأحدهما أفقه أو أقرأ قدم من؟ يقول إذا اجتمع فقيهان قارئان وأحدهما أفقه أو أقرأ يقدم من؟ قال يقدم الأقرأ، يقدم الأقرأ، لأن هذا هو مذهبهم تقديم الأقرأ. فإن كان قارئين قدم أجودهما قراءة ثم أكثرهما قرآنا، ولذلك فسر البهوتي عبارة أقرأ قال إيش؟ الأقرأ جودة، ما فسرها بالأكثر قرآنا، ذلك عندهم ترتيب حتى الأقرأ يعني جيد القراءة، حتى لو كان عندنا واحد أكثر قرآنا وواحد أجود قراءة قالوا نقدم الأجود قراءة على الأكثر قرآنا. ويقدم قارئ لا يعرف أحكام صلاته على فقيه أمي، يقول قارئ ولكنه ليس بفقيه حتى في أحكام الصلاة، وعندنا فقيه أمي. كيف فقيه أمي؟ أيوة أعجمي مثلا أعجمي لا يحسن قراءة الفاتحة، لأن عندهم الأمي له ضابط سيأتينا بعد قليل، من لا يحسن قراءة الفاتحة يدغم فيها ما لا يدغم ونحو ذلك مما سيأتي. فيقول هنا يقدم الأقرأ الذي لا يعرف أحكام الصلاة على فقيه أمي. لماذا؟ قالوا لأن قراءة الفاتحة ركن. وإن اجتمع فقيهان أحدهما أعلم بأحكام الصلاة قدم، لأن علمه مؤثر هنا ما دام أنه أعلم بأحكام الصلاة. تفضل. ثم إن استووا في القراءة والفقه الأسن، لقوله صلى الله عليه وسلم وليؤمكم أكبركم، متفق عليه. ثم مع الاستواء في السن الأشرف وهو القرشي، وتقدم بنو هاشم وتقدم بنو هاشم على سائر قريش إلحاقا للإمامة الصغرى بالكبرى، ولقوله صلى الله عليه وسلم قدموا قريشا ولا تقدموها. ثم الأقدم هجرة أو إسلاما. ثم مع الاستواء فيما تقدم الأتقى، لقوله تعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ثم إن استووا في الكل يقدم من قرأ إن تشاءوا، لأنهم تساووا في الاستحقاق، وتعذر الجمع فأقرع بينهم كسائر الحقوق. نعم، ذكر من يقدم ثالثا قال ثم الأسن إذا استووا في القراءة والفقه، لأن عندهم أولا نقدم الأقرأ ثم الأفقه ثم الأسن. ولماذا قدموا الأسن؟ قالوا لحديث وليؤمكم أكبركم، وأيضا قالوا الأسن يقدم لأن الكبير أخشع في الصلاة وأقرب إلى إجابة الدعاء، هذا تعليل. ثم قالوا مع الاستواء في السن يقدم الأشرف وهو القرشي، وتقدم بنو هاشم على سائر قريش إلحاقا للإمامة الصغرى بالكبرى. الإمامة الصغرى اللي هي إمامة إيش؟ الصلاة، والإمامة الكبرى الخلافة. ولقوله صلى الله عليه وسلم قدموا قريشا ولا تقدموها. قال ثم الأقدم هجرة أو إسلاما، وظاهر كلامه هنا أنه مرتبة واحدة، هجرة أو إسلام. ظاهر الكلام أن أو هنا للتخير يعني، فليس بينهما فرق. وقيل يقدم الأقدم هجرة ثم الأقدم إسلاما، لأن الأقدم هجرة أعظم رتبة.
ثم قال ثم مع الاستواء فيما تقدم الأتقى، لقوله تعالى إن أكرمكم عند الله أتقاكم، ولأنه أشرف في الدين وأقرب إلى الإجابة. قال ثم إن استووا في الكل يقدم من قرع إن تشاحوا. طبعا في قول آخر في المذهب قالوا يقدم من اختاره الجيران على القرعة، يعني قبل نأتي إلى القرعة ننظر من يختاره الجيران، فيقدم من اختاره الجيران على القرعة، صوبه المرداوي في تصحيح الفروع. ثم قال هذا ضابط القرعة أو ضابط استعمال القرعة، إذا تساووا في الاستحقاق وتعذر الجمع فيقرع بينهم. نعم تفضل. وساكن البيت وإمام المسجد أحق إذا كان أهلا للإمامة بمن حضره، ولو كان في الحاضرين من هو أقرب أو أفقه، لقوله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن الرجل في بيته ولا في سلطانه، رواه أبو داود عن ابن مسعود رضي الله عنه، إلا من ذي سلطان فيقدم عليهما لعموم ولايته ولما تقدم من الحديث. والسيد أولى بالإمامة في بيت عبده لأنه صاحب البيت. سيذكر هنا أيضا ترتيب في الأولوية في الإمامة، بعد أن ذكر الترتيب المستقر هذا سيذكر أيضا ترتيب آخر. قال وساكن البيت وإمام المسجد أحق. طبعا هنا قيد إذا كان أهلا للإمامة، فلو كان صاحب البيت فاسق أو أمي أو امرأة فلا يكون أهلا للإمامة، لأن ما سيأتينا حكم إمامة الفاسق والأمي والمرأة ستأتينا إن شاء الله مفصلة. ويستحب لساكن البيت وإمام المسجد أن يأذنوا لغيرهم ممن هم أولى منهم بالإمامة، يعني الإمام أحمد نص على ذلك، قال أنه فعله الصحابة رضي الله عنهم. إذا كنت أنت إمام مسجد أو كنت صاحب البيت وجاء عندك شخص آخر وأن ترى أنه أولى بالإمامة منك فيستحب أن تقدمه للإمامة. قال إلا من ذي سلطان فيقدم عليهما على صاحب البيت وصاحب المسجد. هذا يعود إلى ماذا؟ إلا من ذي سلطان، صاحب البيت والإمام يقدم عليهما من؟ السلطان. وقال ولما تقدم من الحديث ولأن النبي صلى الله عليه وسلم لما زار أحد الصحابة وزار أنس بن مالك في بيتيهما أمهما في الصلاة، والنبي صلى الله عليه وسلم له حكم الإمامة العظمى. ثم قال والسيد أولى بالإمامة في بيت عبده لأنه صاحب البيت. تفضل. وحر بالرفع على الابتداء وحاضر أي حضري، وهو الناشئ في المدن والقرى، ومقيم وبصير ومختون أي مقطوع القلب، ومن له ثياب أي ثوبان وما يستر به رأسه أولى من ضده. خبر عن حر وما عطف عليه، فالحر أولى من العبد والمبعض، والحضري أولى من البدوي الناشئ بالبادية، والمقيم أولى من المسافر، لأنه ربما يقصر فيفوت المأمومين بعض الصلاة بالجماعة. وبصير أولى من أعمى، ومختون أولى من أقلب، ومن له من الثياب ما ذكر أولى من مستور العورة مع أحد العاتقين فقط. وكذا المبعض أولى من العبد، والمتوضئ أولى من المتيمم، والمستأجر في البيت المؤجر أولى من المؤجر، والمعير أولى من المستعير. وتكره إمامة غير الأولى بلا إذنه، لحديث إذا أما الرجل القوم وفيهم من هو خير منه لم يزالوا في سفاء، ذكره أحمد في رسالته، إلا إمام المسجد وصاحب البيت فتحهم. نعم، نذكر فقط بعض التعليلات التي أوردوها في الأولوية هنا لما قالوا فالحر أولى من العبد والمبعض. قالوا لأن الحر أكمل وأشرف، ولصحة إمامته في العيد والجمعة، ولأن في تقديمه خروجا من الخلاف. وإمامة العبد ما حكمها؟ صحيحة في قول عامة أهل العلم، لما روي عن عائشة رضي الله عنها أن غلاما لها كان يؤمها، وصلى مسعود وحذيفة وأبو ذر وراء أبي سعيد مولى أبي أسيد وكان عبدا. قال والحضري أولى من البدوي،
قالوا لأن البدوي مختلف في إمامته، ولأن الغالب في أهل البادية قلة معرفتهم بالأحكام. نعم. قالوا والمقيم أولى من المسافر، وذكر التعليل لأنه ربما يقصر اللي هو المسافر فيفوت المأمومين بعد الصلاة، أو فيفوت المأمومين بعد الصلاة. وإن صلى بهم المسافر فما الحكم؟ جاز بلا كراهة. قال وبصير أولى من أعمى، قالوا لأن البصير أقدر على استقبال القبلة وعلى توقي النجاسات، ولأن إمامة الأعمى فيها خلاف، ودائما هم يريدون الخروج من الخلاف، ولذلك مسألة الخروج من الخلاف هي معتبرة في مذهب الإمام أحمد رحمه الله. قال ومختون أولى من أقلف، لأن المختون أكمل طهارة من الأقلف. ومن له من الثياب ما ذكر أولى من مستور العورة مع أحد العاتقين لأنه أتم سترا. والمبعض أولى من العبد لأنه أكمل منه، كما قلنا أن الحر أولى لأنه أكمل، فالمبعض أيضا أولى من العبد. والمبعض هو نوع من الأرقاء، الرق هو جنس وصف، وتحته أنواع، تحته القن وهو العبد الخالص، والمكاتب، والمبعض، والمدبر، وأم الولد، 5 من الأصناف كلهم تحت مسمى الرقيق. قال والمتوضئ أولى من المتيمم، لأن على المذهب الوضوء رافع والتيمم مبيح. والمستأجر أولى من المؤجر، لأن المستأجر أحق بالسكنى والمنفعة. والمعير أولى من المستعير، لأن المعير يملك العين والمستعير يملك المنفعة. ولاحظ هنا أنهم فرقوا، لما جاءوا إلى المعير جعلوه أولى، ولما جاءوا في المستأجر جعلوا المستأجر أولى من المؤجر، مع أن المؤجر والمعير كلاهما يملك المنفعة، لكنهم قالوا ملك المستأجر للمنفعة قوي لأنه يملكه بعوض، بخلاف ملك المستعير للمنفعة فإنه من عقود التبرعات التي لا عوض فيها، فملكه أضعف. ثم قال وتكره إمامة غير الأولى بلا إذنه. بلا إذن من؟ الأولى، بلا إذنه يعني بلا إذن الأولى. قال إلا إمام المسجد وصاحب البيت، ولذلك قال في الفروع أطلق بعضهم النص ولعل المراد سوى إمام المسجد وصاحب البيت فإنه يحرم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.